انا غنوريكم دابا، هذا شوفوا المغاربه، هاد الفلوس راه ماشي وريتها لكم باش غنعيق عليكم بها. هذه اليوم ان شاء الله غادي تخرج، اليوم غادي تفرق على الضعفاء وعلى المساكين. غنبداو بمدينة جديدة هي الاولى وغادي تفرق. ها هي 28 مليون من عندي، من مالي الخاص، ماشي كنعيق ولا شي حاجه. بغا نوريكم هاد الفلوس كاملة باش نعيق عليكم ولا شي حاجه، انما هذه بغيت نوصل الرسالة ديالي. هاد الفلوس ان شاء الله كاملة غتفرق على الضعفاء اليوم، وكلفت 10 الدراري، كلفتهم من كنت فيهم بزاف، غادي يدوروا على المساكين والضعفاء وغيفرحوا بزاف الاسر المغربيه. 25% من الثروة ديالي من الانترنت، باش نوضح لك هذه المعلومه، التجارة في الانترنت هذه اول حاجه. هذه 25% ديالي من البروجيات ديالي، من دخلت فلوس، من بديت انا من الانترنت، ما كنتش كنتفرج في التفاهه. السلام عليكم، مرحبا على جميع المغاربه. هذا اكبر كذاب هذا. هاد الفلوس يدوز الموتور، هاد الفلوس الخوت عطاها لي الياس المالكي باش دار التنازل. كيف خرج في واحد التصريح قال لي ما غندير التنازل، هو قال لك عطو الثروه. واش من ثروة عندك؟ انت ما عندكش حتى موتور. حتى الياس المالكي بعدا عطو موتور بعدا، واخا مقشقش، انت ما عندكش حتى موتور. شنو ثروة عندك انت؟ انت لقيتها كطايف وكطير وكنزل، ما كاين حتى وزه، تبقى تكذب على الشعب. تحية لخوتي المغاربه، خليونا like و commentaire، عطيوني like like like. داخل الوطن وخارج الوطن، كنشكر قناة الحضور ديالها وعلى الاستضافة ديالها ومدينة الجديده، وعند جاو عندي ان شاء الله على اساس باش نوريهم ان شاء الله البروجيات ديالي اللي كانوا تلغاو ليا. كما غتشوفوا غنوريكم البروجيات ديالي اللي كانوا تلغاو. ها هما كما كتشوفوا البروجيات ديالي. كان سبق لي كان درت واحد اللقاء صحفي مع واحد الصحيفه، بزاف القنوات جاو عندي وبغاو يعرفوا كيفاش درت الثروة ديالي ومنين بديت الحياة ديالي. المهم انا ما غاديش نجاوب على بعض الاسئلة كامله، وبغيت نقول واش من حياة اصاحبي؟ انت كدور والبارح ولا ما تقول والبارح مشيتي باغي تاخذ خمسة البيرات ما قبلوكش، جراو عليك، حتى مبقيتيش مقبول. حتى هذا رفضوا لك البروجيات على زينك وعلى la liste اللي عندك اللي عامره، وعلى الفلوس اللي عندك حتى، وعلى العجب اللي عندك. حتى راه باينة غير رفضوا لك. حنا واخا يكون هادشي vrai، حتى راه جوج ورقات درتيهم خشيتيهم في ملف ديال الضو ديال الماء، جاي يبقى انا باغي تبقى بشهور. شوف خويا، من الاخر حتى ما مقبولش، ما غادي تشهر ما تتوزع. من الاخر الياس المالكي ولا خلع عفريت. من الاخر حتى هادي وي خايوت، كاع ما تقلق مني. شوف ملي تشوف هاد الفيديو كاع ما تقلق مني، حيت انا عاقلك بالقالب ديالك. بغيت نقول لكم يعني اللي بغى يخرج من الفقر نقدر نساعدو، نوريه منين يبدا projet من 0 درهم، ويبدا من zéro، يبدا من zéro، نوريه كيفاش يخرج من الفقر. انا كنتحدى اي واحد نوريه كيفاش يبدا ال projet ديالو ويخرج. يخرج اول واحد في المغرب دار ثروة ماليه. ما غاديش نقول لك شحال عندي وهادي، ولكن الحمد لله مسك عليا الله. وانا ماشي كنفتخر بهذا الشيء ولا كنعيق على المغاربة ولا باغي نطغى ولا شي حاجه، لا، انا درت هادشي على اساس باغي نوصل الرسالة ديالي للمغاربة كاملين، وباغي نخرج الناس من الفقر، باغي نساعد الناس. والحمد لله وغادي نبدا مدينة جديدة هي الاولى. كما كتشوفوا غادي نبدا ان شاء الله نخدم الدراري، نخدم اول حاجة نبدا بالشباب المغاربه، الدراري صغار، حيت كيبقاو فيه دراري صغار، شباب كيعانيوا مساكن في الصمت. عرفتي الهضرة ديالو زربان زربان وتالف. عرفتي كاع داك الشيء المسكين اللي كان مخطط ليه باغي يقولو، عرفتي كله تخربق ليه ال mémoire. غير الثروة ديالي، الدراري الصغار غادي الفقر، انا باغي انا الثروة ديالي. انت ما عندك لا فيلا، ما عندك لا لامبورغيني، ما عندك والو اصاحبي. هضرتك كلها مزروبه وكلك اصاحبي كتمتم، ولابس هذاك ال complet ما جايش معاك، وداير هذاك التريكو اصاحبي وهذاك الطربوش ديال كوباي. انت خاصك فردي بيو بيو صافي، وسير مثل مع كوباي، دير معاك مزيان كاع الا قبلك في التمثيل. حنا الفلوس اللي عندنا ما انا جبت لك واحد ممثل ولاباس عليه، وفي الفيلم كيكذب، في الفيلم كيكذب. علاش؟ حيت ممثل. انت يلاه باغي تتعلم التمثيل وجايب قناة وكذا. انت انا فيا ما نجيب قناه، راه حنا عندنا قنوات هنا، كاينين الربعه، كاينين الربعه. عمري فكرت نعيط ليهم ولا ندير معاهم شي interview ولا شي لعبه ولا. نقول لك انا interview كنديرو مع الشعب، انا ولد الشعب، كنهضر مع ولاد الشعب وكنهضر مع الخوت والخواتات، هما اللي كيديروا لي انا like و commentaire. علاش غنبقى نعيط على قناة انا باش تشهرني انايا؟ راه نفاق هذاك. لقيت الفلوس ما كنعرفوا نديرو بهم. انا با الفلوس ملي يجمعوا عنده لحناهم الزنقة واحد المره. عجيب. لحناهم الزنقه، بولي هذا سميتو الابناك وداك الشيء، الله العار جبدوا فلوسكم، ما بقاش عندنا فين نحطوهم. لا معنا ديما الوالد اختي الصغيرة في الدار اللي كنا ساكنين فيها، الدار اللي كنا ساكنين فيها، غنقول لك الدار اللي كنا ساكنين فيها، يعني الا بغيتي تمشي من باب الدار حتى للصالون الاخراني خصك 3 ايام وانت غادي. يعني عندنا طوبيس صغير، ولكن فلوس موجودين، الفلوس موجودين. ما نحلفش لكم انني ملي كنكون يعني قدام ال guichet automatique انا ما كنزيد لا كارطه لا والو، غير كنوقف تعرفني الفلوس كيخرجوا ناخذهم فلوس. خير موجود. ال bateau ديال هادو دابا، les bateaux كلهم اللي كيديروا les croisières، تقريبا شي اربعة فيهم، كاين هذيك سامفوني وكاين داك، كلهم هادو كلهم حنا اللي بعناهم، حنا اللي بعناهم. واحد المره غادي نقول لكم، غادي تضحكوا. تحية لك سعد الناصري، والله جارك واعر. البرقادي ملي تبغي تكذب تعلم تكذب بحال هذا. اسمع اش كيقول، قال لهم حنا الفيلا عندنا، قال لهم بغيتي تمشي خاصك تمشي من هنا حتى الاخر ديال الشارع، قال لهم دوك العمارات ديك الرويده والكازا راه حنا اللي عاطينهم، قال لك الفلوس قال لك عم شتا، وقال لهم ال carte guichet قال لهم ما كنهزاش معايا كنوصل للبنك، قال لهم كيعرف الفلوس كتخرج لراسها، خاص بحال هذا الكذوب هذا. الثروة كذا. انا راه عندي صحابي الشريف، عندي صحابي خدامين بلا ما نقول الخدمة ديالهم، وقادر نمشي عندهم يعطوني فلوس ونجيب حتى انايا صحافة وكذا ونبدا ندير ديك ال interview ندير والو التخربيق. سير اصاحبي سير للحمام، حك ظهرك مزيان. لا غنتزوج كي كيف حال. دابا حنا جلسنا نتفاهموا، حاجة وحده نقولها لك، الوالدة ضروري تشوف السروال. حيدتو ملي كانت عندي 16 عام. لا ضروري الوالدة تشوف السروال، قالت لي راه حيدتو ملي كانت عندي 16 عام، 16 عام في المراهقة نزل عليها شي واحد. المهم هذا هو الفيلم. والله واخا المغاربة الا عندنا الزهر هاد الافلام ما كانوش كيدوزو في دوزام الاولى، جاب الله كانوا كيدوزو في السينما. سمعوا. قولي لي انت عزبه مازال بنت؟ وانت اختك عزبه؟ قولي لي واش باقي محتفظة على الشرف ديالك؟ دا ولا دا حرام. OK. هي باينة فيك فايته امراة. ايوا هناك الله بلا ما تعذب. قال لها باينة، فقال لها فايته امراة، قالت لي هناك الله بلا ما تعذب. سما داك الشيء عندنا مسرح لاكار. الافلام تزقلنا منهم ما دازوش في دوزام الاولى ولا هنا يدوزهم. شنو تيقول هذا؟ قال لك واش انت باقا عزبه؟ كنت عزبه كاع ما نشوف بحالك. like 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 تحياتي.